تنتمنى المشاهدين ديالي تدعموني، تشاركوا في القناة وديروا لي les likes، الله يحفظكم ليا. السلام عليكم المشاهدين ديالي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم غادي نصاوب معكم واحد المسكوته سهلة وبسيطة. هانتوما كما تتشوفوا عندي قبيصه ديال الملح، عندي جوج كوسات ديال الدقيق، عندي سنيده، عندي نص كاس ما عامرش ديال الزيت، عندي خمارة فانيلا، عندي واحد العاشق ديال الحامض، عندي دانون، عندي واحد عاشق ديال القشرة ديال الحامض. دابا توكلنا على الله، غادي ندير هاد جوج بيضات هما الاولين. غادي ندير كاس ديال سنيده وغادي ندير ديك الفانيلا وغادي نخلطهم مزيان كما تتشوفوا. دابا غادي نزيد ديك العلبة ديال دانون كما تتشوفوا. ودابا غادي نبقى نزيد الزيت تدريجيا شوية بشوية. ودابا المشاهدين ديالي غادي نزيد الخماره كما تتشوفوا، وغادي نزيد داك العاشق ديال الحامض كما تتشوفوا نتوما. هانتوما المشاهدين ديالي كما تتشوفوا الخليط ديالو هو واجد، هو هذا. دابا المشاهدين كما تتشوفوا المول ديالي وجدته من قبل، ودابا غادي نكب داك الخليط كما تتشوفوا هانتوما المشاهدين ديالي. وما تنساونيش المشاهدين ديالي من اللايكات والتعاليق ديالكم الزوينين، تنشكركم بزاف بزاف، الله يحفظكم ليا المشاهدين ديالي العزاز. ودابا المشاهدين ديالي كما تتشوفوا غادي ندير المسكوته ديالي في الفرن طيب، وغادي نرجع معكم ان شاء الله. ودابا المشاهدين ديالي كما تتشوفوا المسكوته ديالي ملي طابت هي هذه. هانتوما المشاهدين ديالي العزاز. هانتوما المشاهدين ديالي. ها هي كما تتشوفوا المسكوته ديالي هي هادي، بسيطة وزوينه. وهانتوما المشاهدين ديالي، غادي نقطع معكم شي طريف باش تشوفوها كي جات. هانتوما المشاهدين ديالي العزاز. هانتوما المشاهدين ديالي كما تتشوفوا، تبارك الله زوينة ورطيه. هانتوما المشاهدين ديالي هشيشه. هانتوما المشاهدين ديالي، وتنتمنى المشاهدين ديالي تدعموني وتشاركوا في القناة وديروا لي les likes. الله يحفظكم ليا وشكرا.